الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون، حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى في هذه السورة، سورة النمل، المصير الذي انتهى إليه قوم فرعون الذين كذبوا رسولهم موسى عليه السلام، وأنهم كانت جحودهم وتكذيبهم بعد الإيقان بأن هذه آيات الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا وجحدوا بها بآيات الله واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. ثم قال جل وعلا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. قد بين الله تبارك وتعالى فصل هذه العاقبة بأنه أغرقهم أجمعين. قال فنبذناه وجنوده في اليم. فكان هذا المصير. وقال ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. فهذا مصير من كذب الرسل. ثم ذكر الله تبارك وتعالى نعمته على أهل الإيمان، نعمته على بني إسرائيل. ومن بني إسرائيل كان داود عليه السلام وابنه سليمان. آتى الله تبارك وتعالى داود الملك على بني إسرائيل، وشد الله تبارك وتعالى له الدولة. وقال جل وعلا وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. دولة راسخة البنيان قوية الأركان. وورث سليمان وابنه هذا الحكم من بعده في بني إسرائيل. انظر كيف كان تمكين الله تبارك وتعالى لبني إسرائيل في الأرض. قال جل وعلا مذكرا نعمته سبحانه وتعالى على هؤلاء العباد المؤمنين: ولقد آتينا داود وسليمان علما. ذكر الله داود وابنه سليمان وأنه سبحانه وتعالى آتاهما علما. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. هذا العلم طبعا علم بالدين وعلم بالشريعة وعلم بسياسة الملك وعلم علوم أخرى خصهم الله تبارك وتعالى بها. فمما خص الله تبارك وتعالى به عبده داود أن علم الزبور الذي أنزله الله تبارك وتعالى إليه، وهذا الصوت الحسن الذي كان يقرأ به الزبور وترديد الجبال والطير معه. كذلك علمه الله تبارك وتعالى صنعة الدروع، هو أول من صنع الدروع كما قال جل وعلا وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. فكان أول صانع للدروع والأسلحة على هذا النحو. علم الله تبارك وتعالى سليمان علم عظيم، سلطه الله تبارك وتعالى على الجن الشياطين منهم أن يأسرهم، أن يسخرهم في عمله. سخر الله تبارك وتعالى له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. علمه منطق الطير، أنواع من العلوم أعطاهم الله تبارك وتعالى إياه. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. قال أي سليمان وداود الحمد لله، شاكرين الله تبارك وتعالى الحمد لله
بجمع كل معاني الحمد وهو الثناء وذكر الله تبارك وتعالى بالجميل لإفضاله وإنعامه ولصفاته جل وعلا الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. فقد حمد الله على أن فضلهم الله تبارك وتعالى على كثير من عباده المؤمنين، فضلهم بالنبوة بالملك بهذا العلم الذي آتاهم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: ورث سليمان داود، ورثه في الملك، ورثه في العلم وفي سياسة بني إسرائيل. وكان بنو إسرائيل يسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي من بعده. هذا جعل الله تبارك وتعالى خلافة داود في ابنه سليمان، فكان جمع له الله تبارك وتعالى بين النبوة وبين الحكم. وورث سليمان داود وقال: يا أيها الناس علمنا منطق الطير. يخاطب سليمان قومه في بني إسرائيل: يا أيها الناس علمنا منطق الطير. هذا من العلم الذي علمه الله تبارك وتعالى، منطق الطير لغته، كيف ينطق وكيف يتكلم، وهذا علم خاص أعطاه الله تبارك وتعالى إياه. ولا شك أن طبعا للطير لغات تتكلم بها وتتفهم بها، لأنها كما قال جل وعلا: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم، أمثال البشر، جماعات تعيش جماعات، ولا يمكن لجماعة أن تعيش إلا إذا كان بينها لغة مشتركة يتفاهمون بها ويتخاطبون بها. فالطير لها لغاتها، علم الله تبارك وتعالى لغات الطير لسليمان عليه السلام. قال: يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء، من كل شيء مما يحتاج له الملك والقوة والسلطان والجيش ونظام العظيم للإدارة، سلطان عظيم. أوتينا من كل شيء، إن هذا له الفضل المبين، إن هذا الذي هم فيه له الفضل المبين من الله تبارك وتعالى، فضل الله تبارك وتعالى البين الواضح لكل ذي عينين. قال جل وعلا: وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حشر جمع لسليمان هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم جنوده التي جندها الله تبارك وتعالى له من الجن والإنس والطير. الجن كانت جنود له، وأخبر الله تبارك وتعالى بأن هذا الجنود يعملون أعمال لا يستطيع كثير من البشر أن يقوم بها، كما قال تبارك وتعالى: يصنعون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. يعملون له ما يشاء من محاريب، أبنية، محراب للصلاة، وتماثيل، وجفان كالجواب. الجفنة هي القصعة الكبيرة التي يطعم فيها، كالجواب جمع جابية، والجابية هي بركة الماء الواسع، جفنة للطعام كقدر البركة الكبيرة من الديت. وقدور راسيات، قدور عظيمة تأخذ عدد كبير من الإبل والغنم تطبخ فيه، راسية ترسو بهذا الرسو مع هذا الكبر العظيم، وذلك لإطعام هذه الجيوش. وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا، اعملوا آل داود حال كونكم شاكرين لله وقليل من عبادي الشكور. فهذا من شكر الله تبارك وتعالى، هم يشكرون الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس الذين كانوا تحت إمرته، والطير كذلك، طير مجند له فهم يوزعون. ليس كل الجن طبعا، وإنما الله قال: من الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك، وكنا لهم حافظين من الشياطين بعضهم. وكذلك لم يكن له كل الإنس، فلم يكن له كل الناس الذين في الأرض، ولكن كان له بعضهم بنو إسرائيل الذي كان ملكا عليهم. والطير كذلك له مجموعة من هذه الطيور تخدمه وتقوم بأمره. وسيأتي قصة هدهد كان في خدمته، وانظر ماذا قام به، المهمة العظيمة التي قام بها. فهم يوزعون، كل هؤلاء الجنود المحتشدة من هذه الأجناس من الجن والإنس والطير يوزعون، يجمعون. عندما يكون هناك النفير، هذه كل فرقة وكل جماعة وكل هذه الأوزاع تجتمع، كل مجموعة لها رئيسها ولها نظامها ولها عملها، فهو
هم جنود منتظمون، جيش منظم موزع كل في مهامه. قال جل وعلا: حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. يعني أن يخبر الله تبارك وتعالى عن سليمان أنه في إحدى خرجاته بهذا الجيش المجموع جاءوا على وادي النمل، وادي من الأرض تكون فيه مجموعات للنمل، قرى للنمل. قالت نملة محذرة أخواتها وجماعتها: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. يعني كأن هذه محذرة، والنمل معروف أنه يعني في جماعاته هناك من يرقب الطريق ومن يعرف العدو ومن يعرف الآتي والقادم، فهذه حذرت أخواتها وقالت لهم ادخلوا مساكنكم حماية لهم، لا يحطمنكم سليمان وجنوده، أي في مشيهم وهم لا يشعرون، أنهم يعني في شعورهم ما نمل هذا، يعني لا ينظرون تحت أقدامهم حتى يروا نملة أو وادي نمل يجتنبونه. قال جل وعلا: فتبسم ضاحكا من قولها. سمع سليمان عليه السلام مقالة هذه النملة وهي تحذر أخواتها وتقول هذا، وقد علمه الله تبارك وتعالى يعني منطق الطير ومنطق الحيوان، وعرف يعني أقوال هذه الأمم، فعند ذلك تبسم ضاحكا من قولها. التبسم معروف اللي هو بداية الضحك وظهور يعني فقط ليس القهقهة، وإنما تبسم بداية الضحك ضاحكا، يعني أن كان ضحكه التبسم كما جاء في وصف النبي صلى الله عليه وسلم، كان ضحكه التبسم، يعني لا يضحك بالقهقهة وبالصوت وإنما فقط مجرد التبسم. قال جل وعلا: فتبسم ضاحكا من قولها، وهذا من كمال خلقه كذلك، وليس من لأن الضحك مع القهقهة إنما هو فعل يعني الجهال والسوقة. فتبسم ضاحكا من قولها، وقال عند ذلك يعني ذكر نعمة الله تبارك وتعالى، قال: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. انظر دعاءه لله تبارك وتعالى مع كمال التواضع للرب جل وعلا. قال: ربي أوزعني اجمعني، يعني اجمع أوزاعي كلها، اجعل كل همتي وأعضائي كلها في شكرك. ربي أوزعني، أهلني بكليتي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. نعمتك التي أنعمت علي، ونعمته هنا نعمة الله تبارك وتعالى يعني مفرد أضيف إلى معرفة فتعم، يعني نعمك العظيمة التي أنعمت بها علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأن هيئني أن أعمل صالحا ترضاه وتقبله وتثيب عليه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. أدخلني برحمتك في عبادك الصالحين في الدنيا والآخرة، يعني اسلكني مع عبادك الصالحين. وهذا من كمال التواضع، إنه لم يرى لنفسه يعني علوا على أهل الإيمان، بل طلب أن يسلكه الله تبارك وتعالى في جملة عباد الله تبارك وتعالى الصالحين في الدنيا والآخرة. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. فانظر كيف أنه لما يعني وقف على هذه النعمة، نعمة قليلة، وهي نعمة أن الله تبارك وتعالى علمه يعني منطق الطير، وسمع هذه النملة تقول هذا، وقد علمته وعلمت جنوده، ويعني كذلك عذرته في هو وجيشه من أن يحطموهم عند مسيرهم. قالت وهم لا يشعرون. كل هذا يعني أحيا عنده الشعور بنعمة الرب تبارك وتعالى وإحسانه وفضله عليه، فقال هذا الدعاء. قال جل وعلا: وتفقد الطير. تفقد الطير، هذا دليل على يقظته وعلى أنه قائد وملك يعني يقظ، يعرف مملكته. تفقد الطير من جملة هذه الطير التي هي في
جنده تفقدها. ومعنى تفقدها يعني ينظر هل كل في الخدمة وقائم بالمهمة التي كلف بها أم لا. قال جل وعلا: وتفقد الطير فقال: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. هذا أحد جنوده. هدهد من جملة الجنود، هذه الجيوش الجرارة، لكنه قائد يشعر ويدرك ويحس غياب جندي صغير من جنوده، غياب الهدهد، هذا الطير الصغير. قال جل وعلا: وتفقد الطير فقال: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لما لا أراه؟ أم كان من الغائبين يعني عن نظري في مكان ما، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. هذا من الحزم والصرامة، وأن هذا يعني قال إن كان يعني قد فر من الخدمة أو ذهب بنفسه أو تهاون في الأمر فهذا لا بد له من العقوبة، واختار له عقوبات شديدة. قال: لأعذبنه عذابا شديدا لو كان قد أهمل في واجبه وفي قيامه، أو لأذبحنه إن كان فر وذهب وظن أنه يعني يفلت، أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فإما عذاب إن كان نوع من التهاون، وإما ذبح إن كان فرار، وإما أن يأتيني بسلطان مبين بعذر واضح بين، سلطان يعني أمر قاهر ظاهر على غيابه، فلا بد أن يأتي بعذر يعني يعذر به على غيابه عن مكانه وعن مقامه، أو لا يأتيني بسلطان مبين. هذا على كل حال ذكر الله تبارك وتعالى عن هذا عن سليمان ينبئ أن هذا قائد نعم القائد، وأنه في مقام اليقظة الكاملة والعلم الكامل بكل جنوده، وأن طيرا إذا يعني تخلف عن مقامه كان له معه هذا الشأن العظيم. قال جل وعلا: فمكث غير بعيد، يعني الهدهد مكث غير بعيد، يعني طال مكثه في الغياب غير بعيد، يعني ليست مدة طويلة وإنما مدة قصيرة. فقال أي جاء الهدهد إلى سليمان وقال له: أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. الهدهد الحقيقة جاء يعني منتفشا وقائلا لسليمان كلام عظيم جدا. قال له: أحط بما لم تحط به، يعني عندي علم شيء لم يصل إليه علمك. فجعل نفسه أنه قد بلغ إلى علم لم يبلغه سليمان. هذا سليمان النبي في علمه وفقهه وعلمه بالطير وإدارته الهائلة لكل هذا، يأتي له الهدهد ويقول له: أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. جئتك من سبأ، هذه المملكة في اليمن، بنبأ يقين. النبأ هو الخبر العظيم، يقين أكيد لا شك فيه، ليس مجرد ظن، وإنما هو عن رؤية وعن يعني أمر أنا متيقن منه. إذن كان هذا الهدهد لم يكن غائبا يتلهى أو فار من الخدمة، وإنما كان ذاهبا في أرض الله تبارك وتعالى يبحث عن يعني مملكة تغزى، عن قوم يشركون، عن باب تذهب إليه يعني جيوش الله تبارك وتعالى فاتحة قائمة منتصر. قال له: أحط بما لم تحط به. وهذا هو يعني هدف الدولة كلها، هدف الدولة كلها هو نشر يعني الدين في الأرض. فقال له الهدهد: أنا جئتك بأمر عظيم، أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين، إني وجدت امرأة تملكهم. أول أمر استنكره أن يكون امرأة على رأس القوم. قال: إني وجدت امرأة تملكهم، تملك القوم، وأوتيت من كل شيء، أنها ذات سلطان هائل، وأوتيت من كل شيء مما يحتاجه الملوك: العرش والأبهة والوزراء والأعوان والجيش المعد
وكل أدوات الملك، وأوتيت من كل شيء مما يحتاجه الملوك، ولها عرش عظيم. اختص بهذا بأن لها عرش عظيم في أبهته وفخامته، لعله بكراسيه ونحوه وتيجانه ذهب أو من أبانوس أو موشى بالذهب، أمر عرش عظيم تجلس عليه، وحولها يعني جندها وزراؤها. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. وجدت هذه المرأة المتمكنة والتي لها هذا الملك العظيم، هي وقومها يسجدون للشمس من دون الله، قوم مشركون يعبدون الشمس ولا يعبدون الله تبارك وتعالى. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله، غير الله تبارك وتعالى. وزين لهم الشيطان أعمالهم. زين، جمل. الشيطان جعل هذه الأعمال القبيحة، أعمالهم القبيحة حسنة في أعينهم. من أعمالهم القبيحة عبادة غير الله تبارك وتعالى، وأن تكون هذه المرأة هي ملكتهم وهي يعني قائمة، وأعمالهم التي يعملون جمل الشيطان لهم هذا العمل القبيح في نظرهم. وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل. صد المنع، يعني منعهم عن السبيل. السبيل سبيل الله تبارك وتعالى، الطريق بالألف واللام، السبيل المعهود، السبيل الذي هو السبيل، الطريق الذي لا ينبغي أن يسمى طريق إلا هو، وذلك أنه طريق الرب تبارك وتعالى الموصل إلى رضوانه وجنته. وصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. قد أعماهم الشيطان وأخذ بهم إلى الشرك والكفر. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. ألا يسجدوا لله يعني هلا سجد هؤلاء لله، وكان سجودهم لله سبحانه وتعالى يعني دعوة إن الذي ينبغي له السجود ويصح له السجود هو الرب الإله سبحانه وتعالى، الله جل وعلا. ألا يسجدوا لله، ثم وصف الله عز وجل الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض. الخبيء كل شيء مخبوء، ما يخبأ عن ما سوى الله تبارك وتعالى. لا غيب على الله ولا خبأ عليه سبحانه وتعالى. الملائكة يعلمون أمور ولا يعلمون غيرها، والبشر والجن يعلمون شيء ولا يعلمون غيره، يعلمون ما يشاهدون وما يقع تحت حواسهم، وما يغيب عنهم لا يعلمونه، والله تبارك وتعالى على كل شيء شهيد. فكل خبء في السماوات والأرض، كل أمر هو مخبوء في السماوات والأرض يعلمه الله تبارك وتعالى. الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. يعلم ما تخفون يعني الخلق، كل ما يخفيه خلق من خلقه فهو يعلمه، حتى ذات الصدر، سر الصدر المكنون الذي لم يخرجه صاحبه إلى أحد. قد يكون بعض عند الناس أسرار لم يطلع عليها غير صاحب هذا السر، ما أطلع زوجته ولا صديقه ولا أحد طلع عليها، ما اطلع عليها إلا الرب، الله هو الذي يعلمها سبحانه وتعالى. ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. هذا الذي يستحق أن يسجدوا له للشمس. الله هذا الاسم علم على ذات الرب تبارك وتعالى، وكل أسماء الله تبارك وتعالى عائدة إليه، فيقال الله الرحمن الرحيم اللطيف الخبير. كل الأسماء بعد ذلك تعود إلى هذا الاسم العلم الذي لم يسمى به أحد إلا الله تبارك وتعالى، فهو الاسم الخاص بالله الذي يعرفه به كل خلقه. كل إذا أطلق لفظ الله فإن الخلق تعرف بأنه لا يطلق إلا على رب السماوات والأرض خالق الوجود سبحانه وتعالى. الله الذي لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا معبود بحق إلا هو. فالآلهة كل إله غيره فباطل، كل إله يعني كل معبود غير الله تبارك وتعالى، غير الله عز وجل فباطل. الإله هو المعبود، كل ما عبد فهو إله مهما كان.
في لغة العرب كل شيء يعبد فهو إله. الشمس كانوا يسموها الإله، وهذه الأصنام يسموها آلهة. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. فهذه آلهة، كل ما عبد فهو إله، ولكن كل شيء يعبد غير الله تبارك وتعالى باطل، ليس إلها على الحقيقة، وإنما هو إله في كلام الناس، في ظنهم، في حسبانهم. وكل هذا يعني أسماء، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم، ربه مالكه، العرش العظيم سقف هذه المخلوقات. فإن الله تبارك وتعالى خلق الأرض، خلق السماوات 7 سماوات طباقا، فوقها كرسيه سبحانه وتعالى، فوق ذلك عرشه. العرش هو سقف كل هذه المخلوقات، وكل هذه المخلوقات دون عرش الله تبارك وتعالى. والله هو الرب الإله المستوي على عرشه سبحانه وتعالى، وعرشه فوق 7 سماوات، رب العرش العظيم. وعظمة هذا العرش لا يقدرها إلا الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: والعرش لا يقدر قدره إلا الله. لا يمكن لأحد أن يعرف سعته وزنته وعظمته إلا خالقه سبحانه وتعالى، الرب العظيم سبحانه وتعالى. لا إله إلا هو رب العرش العظيم. جاء الهدهد وقال هذه المقالة العظيمة لسليمان عليه السلام، قال له: أنا أحط بما لم تحط به، وجئتك من سبأ بنبأ يقين، إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء. وخطب هذه الخطبة العظيمة وبلغ هذا النبأ العظيم لسليمان عليه السلام. وانظر، هذا إخبار، وانظر يعني تصرف الملك الحازم في مقابلة هذا الخبر وديت. فأول أمر قال له: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. لم يأخذ كلامه على الصدق مطلقا ولا على الكذب في الرد، وإنما قال: سنتحقق ونتبين من هذا النبأ الذي يعني حملته. قال: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. ثم في سبيل التحقق وبيان أن هذا صدق، أن الحمل على الصدق، قال له: اذهب بكتابي هذا فألقه إليه. كتب كتابا من سليمان وختمه وأعطاه للهدهد، وقال له: اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم، ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون. ألق هذا الكتاب إليهم واتركه، لا تخاطب أحد. طبعا هدهد وسيحمل هذه الرسالة. قالوا: ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون، لننظر ما هو ردهم على هذه الرسالة. أخذ الهدهد رسالة سليمان عليه السلام، ثم ذهب بها إلى داخل إيوان هذه الملكة، وألقى كتاب سليمان على عرشها. وطبعا فوجئت برسالة موجودة، فقالت على طول لما فتحت الرسالة، قالت: يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. قالت أي ملكة سبأ: يا أيها الملأ، ملأها وهم وزراؤها وقادتها وقادة جيوشها، إني ألقي إلي كتاب كريم، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وهذا تفصيله إن شاء الله في الحلقة الآتية، نعيش في أجوائها وفي ظلالها. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.